قناة أبو عمران المباركي تقدم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد أراد جبين بوينن رمضان شريف مدي صدق خيرات قرو الله سبحانه وتعالى رضا أمر قرر صدق غريب الله خاصة موت نوبر أقوتو موت عليه صدق غريب الله فرصة نفيهم. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. أرى الله سبحانه وتعالى حديث قدس مدي أمر قرد بني آدم ري أنفق يا ابن آدم أنفق عليك. أو بني آدم انفق قر خرص قر الله رسم مدي صدقة قر آي توري ملايوم آي توري ديوم طلع خد بيان صدقة قرى مال ما بركتبو مال بيشوبو رسول صلى الله عليه وسلم فرمدي ما نقص مال من صدقة قل لي مال تخنون خميبو بل تزيد بل زيادة بودي. وبيان رمضان شريف با دون فرصة صدقة غريب الله صدقة ولا دبل سوف با مسكين كل بشي ايتام كل محتاج كل بشي ترى رحمة النزول الله سيرت ورا صدقة غراب. بعدين صدقة قلتو بيان لا كتي انتانو فرل هزار تي انتانو فرل زتو زترنا سترن دي فاري تو غوتي اسني كو غوتي بدو دشتي دو ورا الله سبحانه وتعالى دبل ديبو. الله سبحانه وتعالى خاصه زي صدقه وجيم بشي محبط رسول صلى الله عليه وسلم فرمد سبق درهم ألف درهم وقوتيا هذا تيار أجيجيو جوي وقوتيا الله خاصه بشي محبط هذا تيار توريك الله وقو من شو تيا وقوتيا سدي مثلا دشتيا سي إبا دشتيا صدقه وجي وقوتيا سدي بإبا صدقه وجي أرجو من شو لا كوتيا تاكيره هذا تيار صدقه وجي تيبا مسكين تزي مسكين تياديه إبا الله خاصه هذا الطرف وصل. الله أكبر. أطلع خد بيان بخيلنا وجو صدقة غرو نور رأي صدقة غرو دبل صوفا الله سبحانه وتعالى معلوم ما دبر كدبو مال بيشوبو تو الله سبحانه وتعالى بقول توفيق دوك الصدقة غرو والله ماشي بمدي بالله هم والله توفيق دوك الله سبحانه وتعالى صدقة على تقبل غرق. والله أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.